عسلامة البنات، ان شاء الله تكونوا بخير الناس كليكا. اليوم ان شاء الله رجعت لكم مشترياتي البسيطة رمضان ان شاء الله. اليوم مشينا البنجردين، اول مرة الحق نمشي. بصراحة تصدمت، صدقوني تصدمت، لاني خرجنا presque 5 وصلنا حكاية 7:30. ما كنتش نصورها قريبة، معناها ماهيش كل مسافة بعيدة بعيدة، ما تزيدش برشا على مدنين نعرفها ديما نمشي، اما بنجردان الحق اول مرة، وبقدرة ربي ماهيش اخر مرة ان شاء الله. باش نحكي لكم على الخيرات، باش نحكي لكم خيرات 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 السبعة. وتصدمت زادة اللي من الولايات الكل، معناها من تونس، من صفاقس، من سوسة، معناها ماشيين المسافة هيك الكليكة، معناها اما اسمعوا راهو عندكم علاش تمشوا، راهو معناها choix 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 بصفة غريبة. أنا حبيت نصور لكم juste راهو شوي شوي، خاطر ما شاء الله راهو ما نحكي لكمش على السوق معبي، ما نجمش الحق نصور الناس معناها داخلين خارجين. حاولت هيك ال maximum اني نصور هيك حاجات. تصدمت في الاسعار، في ال qualité، معناها صدقوني في جابس لهني فاهمين فينا، صدقوني اللي عنده كرهبة ننصحه ننصحه ننصحه، اسمعوني راهو عندك كرهبة. نقولكم علاش، على خاطر الاسواق بعيدة على بعضها، معناها فما سوق الزكرة، فما سوق ليبيا، فما سوق دبي، معناها صدقوني اني بكرهبتي وما خلطتش اني باش نكمل الاسواق الكل، ما خلطتش، ما تخلطوش راهو في نهار ما تخلطوش. اما مثلا اني تو مشيت اول مرة، مرة اخرى نعرف direct وين نمشي، انا اكتشفت هيك شوي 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 نعرف direct وين نمشي. كل شيء موجود، كل شيء موجود. الاسعار صدقوني راهو كي نقول لكم يضربوا فينا fois deux fois trois، ما تصدقونيش، في كل شيء، في الدبش، في الاكسسوار، في ال produits cosmétiques، في كل شيء كل شيء. وراهو باش نكونوا واضحين، راهو عندهم الرخيص وعندهم الغالي وعندهم الماركات وعندهم ال signé، معناها اللي معناها تنجمي تاخذي سبادر صغيرك ب45، اللي راهو موجود لهني في جابس ب80 تاخذيه ب45 مغاديك، كيما تنجمي تاخذي سبادرو يبيعوهولك لهني ب300 دينار، تمشي غاديك تلقيه ب100 150، معناها شيء بعيد على بعضه. البوتيك هذا ما نحكي لكمش، عند les marques شيء من عجب، وعند l'imitation زاده، عند هذا وهذا ما شاء الله. راهو هذايا في سوق ليبيا، في سوق ليبيا الداخل ما شاء الله عنده حاجات ما نحكي لكمش. ولهني مشينا لسوق ليبيا هيك زي بطاحي لبرا، معناها فيهم كل شيء، فاكهة، المواد الغذائية، كل شيء كل شيء، اللمجة متاع الصغار. اما الحق المواد الغذائية اللي باش يشري بال gros، معناها اللي باش يشري بستيكة يساعده، مثلا عنده شكون في عائلته يقسم هو، اما اللي باش تشرب بالقطعة رايح كيف فارغة، معناها كيف نحن هني في جابس. وبالنسبة للفارينه وللسكر، مع الناس اللي تسال على الفارينه وعلى السكر، الحكاية هذيك كما قلت لكم موجودة فارينه متاع ليبيا، سكر متاع ليبيا، وراهو موجود صدقوني مصر، ليبيا، تركيا، فرنسا، الانواع الكل موجودة متاع الدول الكل، الدول الكل موجودة. واللي بصراحة زاد باش يمشي يسلع، ما شاء الله ما شاء الله تلقوا الخيرات السبعة، خيرات السبعة موجودة. اما ننصحكم هزوا معاكم فلوس، اللي ماشي ب100 وب200 و300 راهو حكاية فارغة، صدقوني حكاية فارغة. معناها اللي عنده عائلة باش يمشي يهز يكسي صغاره زاده، surtout صغار، surtout صغار، صدقوني اني شريت حاجات لصغاري، معناها تصدمت في الاسوام. تكسي صغيرك هاي، عندك زوج صغار تهزي 500 دينار، تكسي صغيرك من صبعه الكبير لشوشة راس، من الدبش البرانية الدخلانية الكلاصة، كل شيء كل شيء. الماعين زادة ما نحكي لكمش على الاسوام، اسمعوني راهو ننصحكم كي تمشوا ما تقضوش من اول بوتيك تدخلوا، راهو الاسوام تختلف. انا ديما تلقوا 500 600 في القطعة، وفي الماعين تلقوا حتى بال5000 زايدة. يعني عجبوني حاجات في سوق ليبيا لقيتهم في سوق الزكرة ارخص، وفما حاجات بالعكس. تو تشوفوا معايا خديت ماكينة متاع بانيني لقيتها في سوق الزكرة ب95، ب85. لقيتها في سوق ليبيا ب75 وخلاها لي ب70 دينار. ماكينة متاع زوزة و gaufre وبانيني. اني راهو عندي، اما متاعي كبرت. وتو تشوفوا معايا زاد فما magasin اول مدخل بن قردان، تو تشوفوها معايا. هذه magasin هذه اول ما تدخلوا بن قردان اسمها بيت العز. انا ننصحكم، فما حاجات موجودة في ال magasin هذه ارخص من السوق الداخل، معناها على باش يمشي يقضي مواد غذائية ولا تن ولا جبن ولا فاكهة ولا كل شيء عندهم، وارخص، راهو ارخص بياسر زاد. معناها قضيت حاجات من السوق ليبيا الداخل، كيف جيت لل magasin هذيا ما تصدمت في الاسوام. واللي عنده عرس في الصيف والبندق والفاكهة والفطور الصباح، ننصحه يجي لهني، ننصحه يجي يقضي من هني. البندق راهو فما ب80 وفما ب88. بندق راهو سمح، فهمتوا؟ كيما قلت لكم راني ما نجمش نصور خاطر الناس ماشية جايه، ما نجمش نصور وجوه الناس الحق، هيك شوية لمحات معناها. وهني البوتيك هذايا، ال magasin هذايا بيت العز، تركيا حاطت فم حسيل عندهم انواع البقلاوه والشاميه وكبتاع تركيا الكل كل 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 موجود. ما صدقوني واحد يمشي غديكا ما يتشتف في حتى شيء. شوكولاتة زادة صدقوني ب30,000، تشيخوا صغاركم بالشوكولاتة، مش بالضرورة تاخذوا بالكردونة ولا بالحكة ولا فما فراكرة هاك المارس والبونتي ولا شنو والكندر الكل هذاك على دينار و1500، والله فما حتى ب700 و750. واسمعوني راهو date ماهوش بعيد، راه متصدقوش فما برشا ناس تقولكم لا ومطيحين. هذه ساعة ما ننصحكمش بيها عشان نعمة ربي هكا متاع الدكتور فود، تخسروش فلوسكم. الروز عاد ما نحكي لكمش زاد، ابو كاس السعودي والتايلاندي والهندي والانواع واشكال. كيما قلت لكم راه الاسوام من 2000 حتى فما حتى روز ب20 دينار، وفما راهو كيما قلت لكم فما شكاير بو 5 وبو 2 كيلو و3 كيلو، معناها تاخذ وتقسموا مع العيلة راه تحلكم ديما اقل. اني الحق ما خذيتش خاطر بصراحة باش ناخذ بالباكو غالي، باكو ب2000 واش و3000 و1700. ولهني عنده زاد مواد تنظيف كيف كيف كما قلت لكم تاع الجزائر متاع مصر متاع ليبيا كل شيء. اما هني المعون ما ننصحكمش، المعون في بيت العز هني غالي، في سوق ليبيا وسوق الزكرة راه رخيص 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 المعون. ما نحكي لكمش على الفريجيدارات وعلى الماكينات وعلى التلافز وعلى والله اللي باش يعرس، الرجالة نقولهم بروا بروا بن قردان، ما تحطوا مليون 2 ملايين في جيبكم بالمرتاح. اما شنو bon بلاش garantie، الحاجة الوحيدة الخايبة ان بلاش garantie. تي والله هنا واخذين منهم ولا باس والحمد لله ما شاء الله، شدينا هنا 10 سنين عرس الحمد لله يا رب. ان شاء الله مرة اخرى نرجع ونوريكم ندخل لكم ال électronique، خاطرني مانيش ناوية اني باش ندخل، ما juste دخلت شوي هيك شفت وسمت وخرجت وكهو. بنتي لهني كنت تلقى تبات ما تروحش، اما فما حاجات غالية راه، فما اسوام معناها زي هذوما l'importé كلك غالي، تاع الخارج كله غالي. يعني مروحين وقفنا هني فضاء عائلي، عم محلاها البلاصة، على محلاها على محلاها، وفيها دراجيح متاع صغار وفيها كل شيء من داخل. ما دخلتش راني خاطر هزيت معايا كان بنتي الكبيرة، الصغير ما هزيتاش وجاب ربي ما هزيتاش. لهني روحنا، ننصحكم زاده بالماكله متاعها راهي بنينه وفي المتناول، اسوامه في المتناول. لهني روحت صدقوني تعبه تعبه تعبه، ما حبيتش ما صبرتش حسيلو باش نهبط لكم. حبيت نوريكم شوي شنو شريت. شريت هذوما، bon الناس الكل تعرفهم، اما باش نصدمكم بالسوم. فيه برشا، راهو برشا بياسات، راهو كيما تشوفوا. خذيت اني في ال noir وخذيت لسلفتي في البيش، تو تشوفوا معايا الموديل الاخر، نفس الموديل هو مش نفس اللون. تو نقول لكم على السوم قداش. اللي في جابس اللي فما اللي يبيع ب35، فما اللي يبيع ب45، فما اللي يبيع ب65. اني شريتهم ب25 دينار، ب25 دينار. الراجل هذايا موجود في سوق الزكرة، 25 دينار. عنده شيء ما نحكي لكمش، تو تتفرجوا معايا. هذه ماكينة البانيني اللي قلت لكم عليها، أنا ما خذيتها كما بالطبيعة جربتها. تروازونا بانيني وزوزة و gaufre، نفس النوعية متاع اللي عندي أني تو في الدار. معناها عندي presque من عمر ولدي، معناها 4 سنين ما شاء الله تو قاعدة تمشي راه. أما كيما تعرفوا ماني نبيع شوية حلو هيك، ساعات نخدم شوية حلو ما تساعدنيش هكي، بوسيت بو 12 تعطلني برشا. خذيت البلاتو هذيا متاع الطاجين لمينارك، راهي غالية شوي ب12 دينار، متاع هيك متاع حويرة صغيرونة، خذيتها الرمضان. وخذيت الصحافي هضامة متاع نقولو حني ماكلة فضلت متاع هيك باش تدسو فيه محلو، حاجة هيك حصير. bon هما قالوا لي 18 10، bon ما نعرفش 18 10 مش 18 10، اما خفيفات معناها ماهمش الرزان رزان باش ما نكذبش. اما حلوين سمحين، التسكيره نتاعهم راي سمحه معناها تسكر بالباهي. هذه الكبيرة راهو، هذه مثلا تنجموا تخلطوا فيها كسكسي، تخلطوا فيها مقارونه كبيرة، راه مش كيما تشوفوها في التصويره هكا. حتى نتاع حلوجي باش تدسوا فيها الحلوجي، انا عملت لكم الكبيرة والصغيرة باش تشوفوها. هي فيها 5 كعبات راه. خذيت هذه مترو، هي ب15 دينار. باش نحطها قدام اللي عندي كرات من تالي، باش نحطها من تالي. وخذيت قدام الباب معناها، وخذيت هذه باش نحطها قدام باب l'entrée. هذه ب10,000. فما راهو فما حاجات احني ارخص راه، معناها مش كل شيء راهو رخيص. هذه متاع الفريجيدير باش نبدل الغلافات متاع الفريجيدير. بالنسبة لسلعه الجزائر احني ارخص منهم، بحكم احني اقرب معناها ارخص منهم برشا. اني خديت هذه السوبلا باش نولي كي نهبط حاجة نعمل عليها présentation. هاني كل مرة نتفتف حاجة ب7000 هذيك، فما الاحجام الكل هيك الكبيرة ب7000. وخذيت هذه كل عندي، عملت coin café تو نوريها لكم باللي عندي في الدار. هذايا خذيتها ب7000 في جابس، هني لقيتها ب14 دينار، خذيتها ب7000. البوتيك هذايا نتاع اللي خذيت منها الحاجات هذه في سوق الزكرة، مش في سوق ليبيا راه. والفاكهة معشوقة الجماهير، اش باش نحكي لكم على سوام، اش باش نحكي لكم على سوام. حصيلو هذايا كيلو مخلط فيه كل شيء، فيه بفراوة، فيه زوزة، فيه pistache، فيه لوز، فيه acajou، محمس الكل ب33 دينار. والرطل ب18 دينار. انا كي تاخذي كيلو ديما خير معاه. انا الكويستاي بعد العشية في رمضان، الاكثر راني باش ندس رمضان، خذيت 2 كيلو. بلي نحكي لكم الفاكهة رخيصة ما تصدقونيش، كما قلت لكم اللي باش يمشي لهيك بيت العز في اول بنقردان. وهذا تن رخيص زاد. هذا خذيت بزيت زيتونه اني. ب9000، هذيك الحكة ب9000 بالزيت زيتونة راهي. وفما الكبيرة بالزيت النباتي ب17 دينار بوكيلو. ديما نحكي لكم بوكيلو، هذيك 400 جرام. هني juste حبيت نوريكم على البنان، بصراحة في بنة عالمية، قالوا لي متاع ليبيا ب6000 الكيلو. خذيت برشا نيا، juste بقيت شوي في ال sachet هذيك. وشوكولاته ما كثرتش، خذيت شوي شوي خاطر ماكم عارفين امي ان شاء الله مسافرة هي وبابايا توا يجيبوا شوكولاته. خذيت الفرماج هذايا على 1700، فرماج راه جبنه مطبوخه، ماهوش مش مستحضر، معناها مش préparation، جبنه مطبوخه هو وبنينه راه. خذيت هذه العسل ناخذ فيها ب10,000 من جابس، هذه خذيتها ب6000 باش نعمل ان شاء الله شوية زرير رمضان. هني بنتي شدت في كيلاندوم، يعني راني ما نحبهاش. ولهني لقيت بصراحة الموتزاريلا بلاش فلوس، راهي موتزاريلا عربي صحيحه. خذيت جعبه كاملة معناها، كي المجبود منها الهواء عرفتها، ب25 دينار، واحدة فيها كيلو ب25 دينار. قسمتها هني على 3 وباش نخبيها ان شاء الله لرمضان. وهذه كانت مشترياتي البسيطة، ان شاء الله تعجبكم. صدقوني فرحانة بها برشا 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 برشا، خاطر ربحت برشا فلوس. نزيد باش نقول لكم الحكوك هذاك راهم ب40 دينار، ما حطيتكمش السوم تاعهم. وفما كان تتفكروا هابطين تويكا برشا الكسارين مع بعضهم، وكل يخلطوا فيهم الماكلة يجي 5 ولا 6. بردوا بالكم تاخذوا من جابس، راهم غديك لقيتهم ب30 وب35 دينار. بطبيعة راني نحكي للناس اللي تحب تمشي ولا تحب تود روحها بصراحة، واللي عندها كرهبة راه، واللي باش يمشي بلاش كرهبة ما ننصحاش. اني راني ما كملتاش، راني السوق ما كملتاش، تقهرت اني ما كملتاش حسير. وراني خذيت راني دبش الصغار وخذيت لهم بدروات العيد، ما صورتش خليهم مفاجأة. كسيت الحق صغاري وراجلي. هذه ال coin café اللي قلت لكم عليها، راهو مشيت حتى شيء جديد، كل شيء عندي في الدار على الله الخيط شريته، عملتها هيك باللي متوفر عندي في الدار، كيساني واللي عندي معناها. ان شاء الله عجبتكم، حاجة بسيطة هيك حبيت ندخل حاجة زايدة للكوجينه، نشبح في ما شاء الله ربي يكمل عليهم الناس. واستنوني في فيديو قادم، bye bye.